Plus que رفيق. رفيق il a joué. فهمتني؟ انايا c'était le meilleur club de France. Il allait jouer la Coupe d'Europe. Nantes. Nantes. Champion de France. في تسعة في l'équipe de France يلعبوا. كنت رايح remplacer le meilleur milieu terrain de France اللي هو مات الله يرحمه، زحنون. انا حطوا لي les documents، انا نقول لك ماشي كيف كيف. دوكا ولا تحبوا ترجعوا هذا خير من هذا. حطوا لي les documents. باش قالوا لي vous signez ici، جبناك ت remplacer عمر زحنون لان عنده قلبه، طبيب منع له يلعب football. يلعب football. Capitaine d'équipe في l'équipe de France عمر زحنون. قالوا لي vous signez هنا، تلعب، نجيبوا لك la juste pour la double nationalité، عندك la double nationalité. طاوا زادوا قالوا لي يا رضا خويا، قالوا بداو يفهموا فيها، انا 20 في عمري، قالوا لي vous n'allez pas perdre votre nationalité algérienne. تقعد toujours عندك الناس juste باش تلعب. قلت لهم نخمم نخمم، وطلعت لباري باش سي عبد القادر ظريفة في الحياه. طلعت من نونت لباري باش نهضر معاه وكذا، وتما اللي رفدوني وحبطوني للجزائر، ومن بعد نفيشي، ومن بعد من تخرج. انا عارف واش راني نقول. او دوكا ما Algérien وماشي Algérien، خليونا من هذا الغناء هذا. هذا غناء هذا، ça c'est de la démagogie. اسمح لي، جاي يلعب فريق وطني، première convocation جاتك يجي يجري، ما تزقيلو l'équipe de France. ولا تحب بلادك تجي تجري. دركا تبدا دير calculettes. لا، خلينا كما قال رفيق، ما كاين لا قلب لا الكبده لا المخ لا rien du tout، كاين intérêt تحبس الدم. واضح.